قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال لي كوليكسيون ديالك وديال الطريقه ديال الاشتغال ديالك، غادي نبغي اولا نعرف كيفاش من الماركتينغ لتصميم الازياء. الوغ من الماركتينغ لتصميم الازياء صعيب وان ميم طون سهل. صعيب لانه باش تخلي الدبلوم ديالك ديال لو ان سي جي وتمشي للتصميم كانت واحد يعني اون ديسيزيون اللي شويه صعيبه. سي با فاسيل تسمح في الدبلوم ديالك وفي قرايتك، وان ميم طون سهل لان عندي ماما كانت في لو دومين. دونك حياتي كلها وانا معاها في هادشي د الخياطه، ديما جراني معاها وانا صغيره، يلا غنشوفوا الثوب، غادي نشوفوا مثلا ماما كانت دير المودرن ومن المودرن دازت للبلدي. دونك الفصاله لي فورنيتور لا كوب عشت مع هاد المراحل. دونك جاتني سهله سورتو من هي دارت البلدي من بعد. من ناحيه المعلمين كنت نمشي عندهم، دونك تعرفوني وانا صغيره، دونك جي ريكوبيري كيلكو ارتيزان ديالها، زدت انا طورت شويه في الحرفه. دونك ماركتين مع الخياطه انا قلت لك صعب و ميم طون سهل. نبقاو دائما في الماركتين، واش ما كتشوفيش باللي دراستك قدرات انها تعاونك باش تيفولوي او باش تقدمي في العمل ديالك اللي هو تصميم الازياء؟ الدراسه تتعاون بزاف، تتعاون لانه الماركتين تيخليك تعرف السيده فاش تجي عندك تخيط تتسمع لها، خص يكون عندك ان سونس دو ليكوت باش تعرفها بالضبط اشنو باغا. خصك تنصحها على حسب لا مورفولوجي ديالها، على حسب لو تان ديالها، تنصحها بداكشي اللي غادي يواتيها. تيكون عندك واحد لو سونس ديال الاقناع بصفتك قاري، دونك تيمكن لك تقنعها حتى الا جاتك بان موديل اللي مثلا تيبان لك بانه ما غاديش يجيها مزيان، بالطريقه ديالك لابقه بواحد تتحاول تقول لها فوالا شوف انا فوالا سكو جو بروبوز، مثلا هذه ما غاديش تجيك مزيانه، هذه اللي بلوس طوندونس، هذه غادي تجيك بلوس مع لا مورفولوجي، هذه غادي تبينك حسن، لان تتعرف بان ملي تتبين للسيده لي بوين اللي غيجيوها مزيانين، دونك تتمشي معاك تقول لك داكور ما كاينش مشكل. الماركتين تيعاونك عاود في يعني في لا جيستيون ديالك اليوميه، من ناحيه مثلا اللبسه شنو غادي يخصها، كيفاش غادي نخدمها، المراحل ديالها، تيعاونك في الحياه ديالك من ناحيه مثلا النظام. مثلا جو دي نابورت كو، مثلا عندي 2 سي الفصاله، 3 والخميس سي التروام، الارباع سي المعلمي، هذا المعلم هو اللي غادي يمشي نشوف، فهمتيني. الجمعه بون الجمعه الصلاه ما غاديش نمشي في الصباح، مثلا غنمشي مورا. سي التنظيم تتكون منظم اكثر. نعم جميل جدا. انا نشوفوا زعما مصممين ديال الازياء اللي تبدلت الحياه ديالهم 360 درجه، هادشي كامل باش يديروا داكشي اللي كيبغيو، وهذا هو اللي جميل جدا. داكشي علاش غادي نمشي معك دابا وغادي نسولك على منين كتستمد الالهام ديالك في الخدمه ديالك، في القصات، في الالوان، في الخدمه، كيفاش منين كيجي هادشي؟ الوغ تيجي بعض المرات على حسب كيفاش نقولوا لو مود ديالك. كاينين دي بيريود مثلا بون شهوتك غادي نخدم مثلا في واحد لا كوليكسيون لو فلور، ومثلا هاد لا باليت ديال لي كولور تتجي هكذاك، سي واخا ما تكونش في لا طوندونس، ولكن انا في هذاك الوقيته بغيت نخدم هذوك لي كولور وبغيت نخدم هذاك لو تيسو مثلا. كاينين عاوتاني دي بيريود اللي تو دوا سويفر لا طوندونس، دونك تتقول فوالا مثلا غادي نخدم لو بروكار بواحد بالطريقه ديالي، مثلا من ناحيه القصه، من ناحيه الطرز، من ناحيه الزواق، مي ان ميم طون خصني نتبع لا طوندونس لان لي كليونت باغيين مثلا هاد لو تيسو او هاد لو موديل. عاوتاني لانسبيراسيون تجيني من لي راسين ديالي. الوغ انا عندي ماما وجديه ومون بير الله يرحمه كان جزائري، دونك دي فوا في لا كوب او لا في لي كوليكسيون تتحسب هذيك لا توش وجديه او لا توش ديال لو بتي كوتي الجيريان، مثلا في ناحيه الخدمه، من ناحيه مثلا لو جيلي غادي نقدر ندير ان جيلي، غادي نقدر ندير داك لا كوب ديال الكاراكو في لي كوليكسيون، يعني على حسب. كنعرفوا باللي انيسه هذه 7 سنين وهي في الميدان ديال تصميم الازياء. اليوم انيسه شنو اكتسبات من خلال هذه السنوات كلها من تجربه، لا من ناحيه الافكار وكذلك حتى من ناحيه الاختيارات؟ الوغ في هاد 7 سنين فواغ ميم 8 سنين، اولا من غير الدراسه ديالي راه درت ان ان في اون غراند ايكول ديال لو ستيليزم اللي تعلمت منها بزاف. دونك تيبقى دائما تنرجع لهذوك لي باز اللي تعلمت، لا من ناحيه القصه، لا من ناحيه لو ستيليزم اون لوي ميم. اكتسبت مع هذا الاستاذه اللي قراتني واحد العلاقه اللي هي طيبه، يعني لحد الان مازال تنشوفها، مازال تنقدر نستشر معاها في شي حوايج. في هاد 7 سنين
دخلت بزاف ديال التغييرات من ناحيه لاكوب. بدات من ناحيه الرشمات. عندي دابا رشامي دياولي انا داكوغ، هما اللي تنخدمهم من ناحيه جلالب اولا في ناحيه مثلا القندوره، تتبان لك بون هذه سي راتوش ديال انيسه، هذه الطرزه هذه ديالي. تنتعامل مع الناس برا، دونك هما اللي تيصيفطوا لي دي فوا على حسب انا شنو بغيت. جي ديفلوبي افيك اون ديسيناتريس تو سكي رشامي الجلالب، دونك خدمت معاها. شنو اكتسبت 7 سنين؟ عندك لو باساج ديالي في لا راديو، سي ان باساج اللي استفدت منه بزاف باسكو تتنصح السيده تشوفها شنو بغات، واخا في لا راديو سي ديفيسيل مثلا تسمعها غير شنو بغات وتتحاول من ناحيه داكشي اللي تتوصف لك انك تنصحها بلو تيسو اولا بلا كولور اولا بالقصه. فهاد الشيء كله زعما الحمد لله اكتسبته في هاد الاعوام هذه. تبارك الله عليك، وحنا كنتمناو لك مزيد من التالق. ولكن تعرفنا اليوم على كيفاش حتى دخلتي لهذا الميدان، ولكن غادي تبقاي معنا باش نتعرفوا اكثر على العالم ديالك من خلال هذا الروبورتاج مشاهدينا، ونعاودوا نرجعوا. تعرفنا مشاهدينا من خلال هذا الروبورتاج على العالم ديال انيسه المصممه ديالنا وطريقه الاشتغال ديالها، وكذلك اكتشفنا بعض من الموديلات ديالها. اليوم غادي نبغي نسولك بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو يتميزوا بواحد القطعه اللي هي سواء التكشيطه سواء الجلابه او حتى القندوره، شنو هما النصائح اللي ممكن تعطيهم لهم انيسه باش يتالقوا ويحسنوا الاختيار؟ الوغ بالنسبه للسيدات انا تنقول لهم دائما خصها تلبس اللي تيواتيها، كيف ما تيقول المثل ديالنا، لبس بشهوه الناس ولبس اللي داكشي اللي غادي يواتيك. فما يمكن فالسيده بغات تكون متالقه تمشي شويه مع الموضه، ولكن تحترم كيف نقولوا لو كور ديالها، يعني داكشي اللي غادي يجي معاها، لو تان ديالها. تبارك الله دابا راه القفطان تطور بزاف، لا من ناحيه لا سينتور، لا من ناحيه لا كوب، لا من ناحيه لي تيسو، يعني عندها مجال الاختيار، عندها مجال فين تقدر تلبس مودرن، ولكن ان ميم طون تبقى في داك اللمسه التقليديه المغربيه، ما خصهاش تمشي أكيد. وكيف ما قلت تلبس الحاجه اللي غادي تواتيها، اللي غادي تبين لي بوين بوزيتيف ديالها. نعم، من خلال الروبورتاج ومن خلال التصاميم ديالك كتبان هذيك اللمسه العصريه اليوم على لا القصات ديالك لا الخدمه ديال المعلم ديالك. واش اليوم نقدروا نقولوا ان المصممه انسه مع عصرنه اللباس التقليدي؟ الوغ انا مع العصرنه ولكن في حدود، يعني ماشي داك العصرنه بزاف، لان الا عصرنا اللباس التقليدي بزاف ما غيبقاش القفطان المغربي كقفطان. نعم. لان القفطان المغربي الجماليه ديالو في الطول، الجماليه ديالو في الخراط، الجماليه ديالو في داك الكميمات، غير هو ما كاين باس مره الا درناه ان بو مودرن، يعني خصو يبقى تيبان قفطان
مي ان ميم طون اون فا لو مودرنيزي شويه داكوغ. مي باش تمودرنيزيه بزاف ويولي تتشوف وتتقول دابا واش هذا قفطان او لا كسوه فوالا او لا غوب، صافي ما غيبقاش عنده داك الجماليه ديالو. على كيف مثلا نقولوا سورتو كو القفطان يعني حاليا ولا تيمشي للعالم كامل. تنشوفوه عند الاوروبيين، تنشوفوه في الخليج عند العرب تيلبسوه سي فغي شويه مودرن، ولكن تيبان لك راه مثلا هذه الممثله راه لبست قفطان مغربي، اولا مثلا هذه المغنيه راه لبست قندوره مغربيه. نعم. يعني خص هذيك المغربي تبقى تتخرج. نعم. ماشي يقول لك راه سي اون روب افيك جو سي با دار فيها شويه السفيفه او زوق المعلم، ولكن سي اون روب. نعم. انت شنو نقول لك؟ يعني خص العصرانه شويه ولكن في حدود، نبقاو دائما في لي ليميت. اولاش اللي تنقدروا نديروا مثلا غادي تقص اون كوب مودرن شي حاجه، غنديروا مثلا اون كاب اولا غادي نديروا اون جوب مع اون فيست. نعم. وغادي ندخلوا عليها الزواق ديال المعلم، الخدمه ديال المعلم. دونك هذا سي فريمون ان تروك مودرن، ودخلنا عليه واحد لاطوش لمسه مغربيه اللي تتعطي واحد الجماليه، وتتبقى تقول واش هو راه الخدمه هذه زوينه، راه سي اون فيست مثلا وجوب، ولكن خدماتها بالترسان وخدماتها بالسفيفه ودرت لها عقيدات ودرت فيها واحد الطريزه او زواق المعلم. يعني كاين سي ا دوبل ترونشون، غير خصك تعرف كيفاش تخدم هذيك العصرانه فعلا. وكتبقى هذه المسؤوليه ديال المصممين اللي هما سفراء ديال القفطان المغربي في العالم. شكرا لك على الحضور ديالك وكذلك على التوضيحات اللي عطيتينا بخصوص القفطان المغربي وكذلك لي كوليكسيون ديالك. شكرا لك. شكرا لكم، شكرا على الاستضافه.